Short duas with greater reward series. Bismillahir Rahmanir Rahim. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. The supplication of the known Prophet Sayyidina Yunus alayhi salatu wassalam when he supplicated while in the belly